السلام عليكم البنات، السلام عليكم متتبعينا. مرحبا بكم على قناة شمس الضحى مود الخاصة بالاكسسوارات والحلي النسائية. نتمنى من الناس اللي عاد التحقوا بالقناة يضغطوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس باش يتوصلوا بكاع الجديد ديالنا. مرحبا البنات في عرض جديد من عروض العيد الكبير. مرحبا بكم في بروموسيون جديده. لا بروموسيون ديال هذا النهار كاينه في لي زونسومبل 4 بياس الروميين اللي متوفر فيهم الكورميت، السنسله، الخاتم والحلقات. هاد لي زونسومبل حاطينهم بروموسيون ببري ديال 270 درهم. اون بليس دو سا غتاخدوا حلقات هديه على كل انسومبل اختاريتوه، يعني غتاخدوه ب 270 درهم وتاخدوا حلقات من نوع الاكس بي ككادو. هذا هو لونسومبل الاول اللي داخل معنا في لا بروموسيون، فيه لي دو كولور، فيه البرونز مع الدوغي، متوفر فيه الخاتم، الحلقات والسلسله. لونسومبل الثاني هو هذا، هو 4 بياس، فيه الخاتم، السلسله، الحلقات والكورميت. لونسومبل الثالث اللي داخل في لا بروموسيون كذلك هو هذا. هذا هو الخاتم ديالنا، الحلقات، وهذه هي لا غورميت. وهذه هي السلسله ديالنا. ندوزو لهذا الموديل هذا هو الموديل الرابع اللي داخل معنا في لا بروموسيون، حتى هو 4 بياس، حجرات في الوسط وداير بدي بول دوغي مع جناب. هذه هي لا غورميت. هادو كلهم كيبقاو بثمن 270 درهم، وكتاخذوا اون بليس دو صح حلقات هديه من نوع الاكس بي. هذا الباكي ديالنا، وهذه هي لا غورميت. في الاخر ديال لا فيديو غادي نخليكم مع الصور ديال هاد لي زونسومبل باش تشوفوهم مزيان. وهذا ان اوتر انسومبل حتى هو داخل في هاد لا بروموسيون. هذه هي لا باغ، الحلقات عباره على توانك، فيه السلسله، فيه حتى لا غورميت. هي لا غورميت ديال نمشيو لدوطخ انصومبل اللي داخلين نيت في هاد لا بروموسيون. كاين عندنا هاد لونسومبل هذا لي 4 بياس لي بنوار، مخدوم بالنوار والدوغي. هادي لا غورميت ديالو، سلسله، وهادو لي بوكل مع الخاتم، فتا هو بثمن 270 درهم زائد حلقات هديه عليه. موديل اخر
عندنا هذا الموديل هذا ديال البنانه رقيقه، هذه البوندونتيف، وهذه لا غورميت ديالنا، لي بوكل، وهذا الخاتم. فهاد لونسومبل عباره على موديل ديال البنانه وهو رقيق، حتى هو بنفس الثمن 270 وحلقات هديه. حلقات سيباغي من طبيعه الحال، ماشي هاد الحلقات اللي معاها زعما حلقات من نوع الاكس بي. كاين عندنا هذا الموديل كذلك، في هذا الخاتم كروازي بالحجارات دوغي كامل. هادو لي بوكل غورميت، وهذه هي السلسله ديالنا. كاين هذا لونسومبل هذا ديال البونتير اللي داخل فيه النوار الارجونتي من عينين خضرين، حتى هو فيه سلسله غورميت حلقات وباك. نمشيو للانسومبل اخر. كاين هذا الانسومبل هذا اللي فيه داخل فيه واحد لاطوش ديال البلدي، فيه دوك اللوينات الخضر والاحمر، فيه 3 بياس. هذه هي لا غورميت، هذه السنسله، وهادو الحلقات. كذلك عندنا هذا الموديل هذا ديال التاج، هذا هو الخاتم ديالو، السلسله، وهذه هي لا غورميت. حتى هذا الموديل كيجي زوين، كيجي اكثر من رائع. عندنا هذا الموديل هذا اللي داخل فيه الارجنتي والدوري، فيه واحد لاطوش روميه 3 بياس، فيه الخاتم، الحلقات والسلسله. الحلقات كيجيو شويه نازلين. هذا الموديل زوين بزاف، رائع. هادو الطوانق ديالو كيجيو هما رائعين، وهذه الخاتم. هذه لا غورميت، وهذه هي السلسله ديالنا. حتى هذا 270 درهم وحلقات هديه. كاين هذا الموديل ديال الفراشه، حتى هو داخل معنا في لا بروموسيون. الخاتم عباره على فراشه، كذلك لا غورميت والسلسله. الحلقات عباره على جناح ديال الفراشه صغيورين. وكاين هاد لونسومبل هذا فيه دوا خاتم، حلقات غورميت وسنسله.